من الحوايج اللي كان مهمين عندنا في هذه ال formation ماشي هي نعطيك support في travail en hauteur، صافي، يلا مزيان. لا، خاصني نعطيك les notions de base، en plus نعلمك كيفاش توصل المعلومة لدوك الناس اللي غادي لهم sensibilisation، حيت كتلعب جوج ادوار: كتكوتشي الناس، en plus تعطيهم des infos. جيتي عندي مرحبا، دخلتي عندي، جيتي centre قريتك مرحبا. Travail en hauteur، لا بغيتي تخدم في travail en hauteur خاصك les risques ديالو هو chute des personnes، chute des objets، ديك القرايه. جيتي بغيتي تدخل l'espace confiné، l'espace confiné les risques ديالو asphyxie، intoxication، ديك القرايه. بغيتي دير les opérations de levage، بغيتي دير l'excavation. ولكن المشكلة فين كاينه؟ هي ديك المعلومات اللي قريتي هنا واش تعرف توظفهم، تعرف توصلهم؟ باش انك خصك تعلم la communication، لانك انت غتلعب دور ديال ال coach في ال chantier، غتلعب دور ديال ال coach، راك كتكوتشي بنادم، حيت هنا كنخدموا على côté santé، sécurité و l'environnement. Alors كاين واحد ال partie ديال la sécurité psychique، متفقين؟ Alors شنو المشكل اللي عندنا حنا؟ في الاول تيكون عندنا مشكل ديال ال bagage، يعني اش هاز، المعلومات، الافكار اللي عندي. من كيولي عندي ال bagage وكنعمرو، بحال اللي كتشد شي لغة وكتعلم الكلمات، تشد الكلمة بكلمه، كتجي الوظيفه، تجي واحد المرحلة الثانية لانك تلصق دوك الكلمات باش تخرج جمله. هنا فين كندوي على المعلومات اللي في دماغك باش تخرجهم وتوظفهم بطريقة مزيانه. خص يكون عندك les outils، وسائل، اسلوب، متفقين؟ الاسلوب اللي كتختارو خصك تبناه انت، كل واحد واسلوبه، كل واحد وطريقته. خصك انت تتبنى واحد الاسلوب كيفاش توصل المعلومة بطريقة واضحة وبسيطه. خصهم يكونوا واضحين للمستمع باش يدخلوا بطريقة مزيانه ويستافد منه، bien sûr المستمع اللي مركز. Par exemple انا في الاول formation ليا ولا اول مرة ندخل يعني باش ندير formation وراه مدعوق، راه كان حيت اول مره، ولكن انا في en même temps كنقريك وفي دماغي كنقول كيفاش نولي غدا احسن. انا راه كنقري فيك وكنقول غدا كيفاش نولي احسن، وكيجي غدا، غدا خصني نولي احسن من وغادا. انا كنت خدام وكطرح سؤال على راسك: واش هادشي اللي كندير مزيان ولا خصني نزيد؟ واش كاين شي حاجة احسن ما نقدم؟ وانت كتقرا كطرح على راسنا السؤال: واش هادشي الطريقة اللي كنت يعني كنتعامل معاها مع هاد les supports اللي كيعطيني ال prof واش مزيانه؟ واش خصني غير نمشي نقرا داكشي اللي عطاني ولا نمشي نقلب في الانترنت ولا نحضر اسئله؟ وانت خدام كطرح، انت خدام وكطرح اسئلة على راسك باش تطور. التطور هو تطرح اسئلة على راسك وانت غادي، داكشي en parallèle، وهادشي اللي كيوصلك انك تكسب ديك الملكة ولا ديك الاسلوب ديال ال communication.